آه يا لالا وصلت على نبي، آه يا لالا وصلت على نبي، نور الله وانت ماشي. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ راكم بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير. خوتي، خواتاتي، حباباتي، فيديو تاع نهار اليوم ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. لاول مرة كيشوف قناتي نبغيكم فضلا ليس امرا تشتركوا، تفعلوا الجرس، ديرونا like، هكا يوصلكم الجديد وهكا اي حاجة كنديرها نشاركها معكم. قبل لا نبدا معكم الفيديو نصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. البنات، الفيديو تاع نهار اليوم فيه جوج الفيديوهات، فيديو تاع الشوفه وفيديو تاع تركاب الخاتم. غادي نبدا لكم كما شفتوا في بداية الفيديو. هذا نهار الشوفه. نهار الشوفه عيطت لي حبيبتي وصديقتي، هذه كنعرفها من زمان، هي راجلها من la famille تاع راجلي، حقيقة صديقتي من زمان من زمان من زمان. عيطت لي نهار اللي بغا يجيو يشوفوا بنتها، وروحت كما شفتوا هذاك الطبسي الاول تاع الكاطو. كي كنت جاية دارت لي ال dessert ودارت لي الكاطو، الحلوة. وهنا داك النهار كي روحنا كما راكم تشوفوا هنا جاو شافوها، ما شاء الله قاموا بهم. كما راكم تشوفوا هنا كاينه الفاكهه، كاينه التحليه، كاين ال dessert، الحلويات، شربنا اتاي، تحلينا بالتحليه. الطفلة ما شاء الله هي اللي وجدت كل شيء، هي العروسة هي اللي وجدت كل شيء. ربي يسهلها وربي يفرحها ان شاء الله في حياتها. كما راكم تشوفوا هنا جابوا لها هذا البوكي تاع الورد، هو ماشي ورد، هو الشوكولا اللي ولاو كيديروا هاد المرة، ولاو كيديروا الشوكولا على شكل بوكي تاع fleurs. كما تشوفوا هنا هذه la tarte اللي جابوها لهم، عطاوني انا نقطعها. كما راكم تشوفوا كاتبين فيها جيناكم بالحسب والنسب. هادو عادات وتقاليد ناس تيارت. كما راكم تشوفوا هنايا انا راني قطعت كما هكايا. ضاعوا لي بزاف الفيديوهات، كان عليا نحط هذا الفيديو تاع الشوفه، قلت نخليه حتى زدت معاه الفيديو تاع الخاتم. هذه la tarte هما اللي جابوها، كما قلت لكم جابوا داك البوكي تاع الورد وجابوا ثاني ال dessert. وهنا رانا مجمعين، هنا كنا قطعنا هاد la tarte حتى كي راحوا الاهل الخطيب، اهل اللي جاو شافوها. كما راكم تشوفوا هنايا هذه الشوكولا البنات، ماشي ورد، هذا الشوكولا كتكال. وهنا البنات بغيت نشارك معكم هاد الطبسين تاع الكاطو هذا البنات تاع الخاتم. هنا نهار اللي جاو ركبوا ليها الخاتم ثاني عيطت لي حضرتني. كما تشوفوا هنا بغيت نوريكم هاد الشكيلات تاع الحلويات. هنا هذا كعك الكعكات، ماشي الكعك يا ربي، هذه يقولوا لها كعكات. هنا دارت البحلاوه، دايرة لي ثاني كما راكم تشوفوا هنايا دايرة المقروط، وهذا ثاني هاد الشكيل تاع الحلوة هذا. كما قلت لكم هذه حبيبتي وصديقتي، هي اللي كبرت بيا وعيطت لي تاني نهار الخاتم، حضرتني تاني نهار الخاتم. هادو التشكيلة من الحلويات اللي جبتها معايا البنات. الخاتم داروه في ليلة 27، ليلة 27 جاو ركبوا ليها الخاتم. وهنا هادنا طلعني ولدي كما من بعد الفطور كي فطرنا طلعني ولدي كما راكم تشوفوا هنايا، وقلت نصور لكم قبل لي يجوا الضياف. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، قلت لكم العروسة هي اللي وجدت كل شيء، هي اللي قامت بكل شيء. كما راكم تشوفوا هنا كي دخلت قلت نصور لكم قدام لا تعمر الدنيا قدام لي يجوا الغاشي، ما كانتش عارضه بزاف. هنا ليلة 27 هنا دايرين الحلويات، دايرين ثاني قروع تاع الماء. هذه la robe اللي لبستها حطيتها هنايا. كما تشوفوا هنا حاطين الفناجين تاع القهوة، حاطين تاع لاتاي، الحلويات تاع الاشكال والانواع، ثاني كاينه التحلية. غادي تشوفوا كامل معايا هادشي كلشي في هاد الفيديو. خليكم معايا، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر، وان شاء الله عقوبه الكامل البنات اللي باقي بلا زواج، ان شاء الله ربي يكمل على كل وحده، كمل عليها كما يقولوا. وحنا البنات غادي هنا من بعد اللي جاو، شوفوا هنا راه حنا ثاني كما قلت لكم حاطين الحلويات. انا يا ربي مازال ما جاوش، حاطين ثاني الليموناد، الكانيطه تاع الليموناد كل واحد وتاعه، دايرين قويبسات تاع الفاكهة، الكاوكاو، ال pistache، اللوز. شوفوا البنات هنا شكيلات تاع الحلويات. هنا بداو كيجوا كيما صحاباتها كيما الاهل، حاجة قليله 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 بالبزاف، ما همش عارضين الناس بزاف، دايرين حاجة خفيفة. وفات الليلة. هايلة، جماعة قصاره قصاره كما يقولوا. هنا انا صورت غير حاجة قليله، هدرت لكم غير مقتطفات، قلت لكم كما قلت لكم ربي يهنيها وربي يسعدها وقبل كامل البنيات اللي مازالوا كما راكم تشوفوا هنايا. هنا مازال ما جاوش اهل العريس اللي غادي يجيو يركبوا لها الخاتم. انا كنت نقول لكم غير عادات وتقاليد اهل تيارت. وهنا من بعد كي عرفوا اهل العريس راهم جايين، جابوا هاد التحلية كما راكم تشوفوا هنايا. شوفوا هاد التحلية ما شاء الله، الطفلة العروسة هي اللي قامت بكل شيء، هي اللي قامت كما هاد التحلية هي اللي دارتها، جات بنينه بنينه بالبزاف. هنا بداو كيحطوا، بداو كيعمروا في الميده. لا غير ما نقولش السلسلة. هيا ان شاء الله ربي يسهل. هذا الله. يا ربي. ليندا ندير الوقت ماشي عارفه وصوت القهوة لك. ما سلمناش عليها. وكما شفتوا البنات، كما وريتكم، من بعد اللي جاو اهل العريس، شربنا قهوة، دردشنا شوية، جمعنا، قصرنا، شفتوا الطبق اللي جابوا لها، كلشي هايل داكشي اللي جابوا لها من الحلويات، من القفطان، من ال cosmétique. هنا ناضت جداتو، هي في مقام ميمتو، هي اللي ركبت لها الخاتم كما راكم تشوفوا هنايا. هذا خاتم تاع الكلمة، خاتم ماشي تاع الزواج، هذا خاتم تاع الكلمة كيديروه هنايا. قلت لكم هادو تقاليد وعادات اهل تيات. من بعد عطاتها الدراهم كما راكم تشوفوا، الفلوس، عطاتها حاجة رمزية، هذه من عندها هي، من عند الام تاع العريس كما راكم تشوفوا. هنا راني قلت لها ورينا الخاتم كما راكم تشوفوا، هذه خاتم تاع الكلمة اولا الخطبة. هنا العروس من بعد قلعت robe de soirée ولا لبست القفطان اللي جابوا لها. كما قلت لكم هادو عاداتهم كما هكا، لازم تلبس القفطان اللي جابتو لها. وهنا من بعد كي ركبوا لها الخاتم البنات غادي يجيبوا لنا السحور اللي هو الطعام كما راكم تشوفوا. السفوف هنايا دايرينو كما راكم تشوفوا، مقدمينو كما هكا بالعسل والتزيين، تزيين كما هكا بالقرقاع واللوز، جا لذيذ لذيذ بالبزاف. وهنا وصلت لنهاية الفيديو البنات. خليكم كملوا الفيديو حتى الاخر، ولا عجبكم الفيديو ديروا لي like، commentaire، وشاركوا القناة مع حباباتكم وصحاباتكم، وما تنسونيش من دوك التعليق الزوينة نتاعكم. ربي يزينيكم. انا حبيت نشارك معكم عادات وتقاليد هذه كما قلت لكم. الشوفه فيديو فيه جوج فيديوهات، الشوفه النهار اللي جاو شافوها ونهار اللي جاو ركبوا لها الخاتم. هنا عادتهم كاين اللي كيجي العريس وكاين اللي ما كيجيش، كاين اللي كيحشم، وكاين هادو عاداتهم، كاين اللي ما كيجيش. كتجي الام او الجدة، كتكون مراة كبيرة هي اللي كتجي تركب الخاتم. هنا انا راني ناكل في الطعام، كليت تسحرت بالطعام، ومن بعد جيت لداري البنات. والى فيديو اخر ان شاء الله.